السلام عليكم، اخباركم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نوجد معكم واحد الزعلوك كيجي رائع. عندنا بودنجال على حسب عدد الافراد اللي كاينين، عندنا فلفله بالالوان، كان عندكم غير العادية ديروها، عندنا واحد الفليفله حاره، واحد البصيله، واحد جوج مطيشات نقيوهم وغادي نرجع لكم. هنا خديت البصله قطعتها شنايف هكا رقيقه وفرشناها في المقيله. وهنا كيف كتشوفوا غادي نقطع، اسمحوا لي، غادي نقطع فلفله وغادي نتبعها بودنجال وغادي نتبعها المطيشه وهذوك الدروسه ديال الثومه. كيف غادي تشوفوا معايا غندير شي فوق شي، بصيله، فليفله، بودنجال، مطيشه وتويمه. هذا الشيء اللي غادي نحتاجو ليه. ها نتوما كيف غادي تشوفوا هنا من بعد ما تقطع ما تنساوش هذوك الريوسه ديال البودنجال كيجيو غزالين، غير جربوها. ها نتوما كتشوفوا كيكونوا هكا وكنقسموهم كيوليو هكا، صراحة فنين. هنا من بعد ما قطعتهم كيف قلت لكم طبقات، درت بصيله، فليفله، بودنجال ومطيشه والفليفله الحارة من الفوق كاع والدروسه ديال الثومه. غادي نضيف عليهم زويته بلديه وزويته رومية، خلطوهم ويكون بالزايد الزيت، غلبوه واحد شوية وغادي نضيفوا لهم مليحة وغادي نخليوهم على عافية مهيله بحال الشميعه. من بعد ما غطيتهم خليتهم حتى دبالو. انا رجعت عاوتاني ليهم، حليت الغطا وحيدت ديك الفليفله وراني كنمعسهم. شوفوا ما شاء الله البصيله كي كتولي هكا محمرة، وهذا راه ما فيه حتى نقطة ديال الماء كيف كتشوفوا معايا. من بعد ما غادي نمعسوهم بحال هكا وغادي نخليوهم يتشحروا حتى كيطيبوا، عاد باش غادي نزيدوا ليهم لقامه. ها نتوما كيف غادي تشوفوا معايا، ها هي شوفوا البصيله كي محمرة كتعطي واحد المذاق غزال، والله غير جربوه راه كيجي خطير. هذا مغاير للزعلوك اللي مولفين كنديروه، هذا فن. الا جربتوه غادي تستغناو على اي حاجة كنتو كديروها. هنا ندوزو اللقامه كيف غادي تشوفوا معايا. عندنا معلقه ديال مطيشه د الحك، شوية ديال البزار، شوية ديال الكمون، الخرقوم والتحميره وسكينجبير، وهذيك شوية ديال القرفه. الا كان عندكم عواد غادي يكون حسن بزاف. كيف غادي تشوفوا معايا غادي نضيفوهم ونخليوها تشحر معاهم واحد شوية باش سميتو هذيك لقامه طيب لينا حتى هي مع داك الزعيليكه، وهذيك مطيشه د الحك حتى هي تدخل لينا وتذوب. غادي نبقاو كنحركوا بحال هكا حتى كيتشربوا مزيان هذاك كاع دوك الزعلوك كله غادي يشرب لينا ديك لقامه وكلها البنه غادي تدوز ليه. غادي نخليوه يتشحر وغادي نقدموه، غادي يكون الشكل ديالو غزال. هنا من بعد ما طاب هانتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله اللوينات اللي فيه كيفتحوا الشهية. ديروه في طبيصلات وقدموه، ها هو كيف ولا. وهذا هما دوك الريوسه ديال البودنجال اللي قلت لكم ما غاديش نستغناو عليهم، كيجيو خطيرين. شوفوا تبارك الله ما شاء الله وهشاشين ورطبين. ها هي تكالت بالصحة والراحة.